السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض البوكس الكروشيه ده. هو زي منظم كده بالظبط. طبعا ليه استخدامات كتير، بنحط فيه ميك اب او برفيوم او شامبوهات او لعب اطفال. الادوات اللي انا هستخدمها طارة مقاس 25 سنتي، واستخدم خيط كليم، استخدم ابرة مقاس 6 وابرة مقاس 5.5. هقولكوا ليه هستخدم ابرة مقاس 5.5، ومقص طبعا، وابرة تنظيف. انا هشتغل دي ده هيبقى الوش وده هيبقى الظهر. اول حاجة هدخل الخيط بالشكل ده واسحب في الفراغ، وارتفع سلسلة بالشكل ده، والطرف الخيط معايا، وهاجي في الفراغ التاني وهعمل 2 حشو. ادي 1 2 وهاجي اللي بعديها هعمل 1 حشو بس. واللي بعديها هعمل 2 حشو. واللي بعديها حشو، واللي بعديها 2 حشو. اكمل السطر وارجع لكم. انا خلصت السطر اهو. بالشكل ده هاجي اقفل السطر، هاجي في الفراغ ده واسحب الخيط شويه بالشكل ده، وادخل الابره هنا بالشكل ده، واسحب الخيط، وهاجي في الفي ارجع ورا كده، اجيب الخيط واسحبه بالشكل ده وارتفع سلسلة، وهاجي في الفي اللي بعديها ادخل فيها بالشكل ده، ادخل في ال7 واسحب الخيط بالشكل ده. هونت معانا الفي التانية، وهيجي بعديها الفي اللي بعديها واسحب هفضل ماشية كده. هدخل في كل جوه في في اشتغل غرزة حشو بالشكل ده. طبعا لو الفتحات دي اصغر هعمل في كل واحدة غرزة حشو واحدة. دي متوسطة عشان كده اشتغلت 2 حشو، 2 زوجي 1 فردي، 2 زوجي 1 فردي. لو الفتحات دي اكبر هشتغل في كل واحدة 2 زوجي. اكمل السطر وارجع لكم. خلصت السطر اهو، كل غرزة غرزة حشو بالشكل ده.
طبعا هنلاقي اول سطر معانا متعب شوية. هنيجي عشان نقفل السطر نسحب الخيط بالشكل ده، وهنيجي عند اول في تقابلنا نسحب الخيط، ونيجي عند اول حشو ونسحب طرف الخيط بالشكل ده كده، وهنرتفع بيها، وهاجي في اللي بعديها اشتغل غرزة حشو هفضل رايحة جاية بالشكل ده اشتغل حشو كل واحدة لغاية ما اعمل العدد اللي انا الطول المناسب اللي انا محتاجاه وارجع لكم. انا اكتفي بالطول ده كده، هاجي عند اخر سطر واقفله، اسحب الخيط بالشكل ده وهقص الطرف الطويل اسحب الخيط كده والف الشغل، وهجيب ابرة تنظيف وهاجي عند اهي اسحب الخيط اهي بالشكل ده، واداري الخيط كده واقصه بالشكل ده اهو، ما عادش في حاجه باينه خالص. هاجي بقى في القاعده والابره، هنستخدم بقى الابره المقاس ال4.5 بالشكل ده، ندخل الخيط هنا بالشكل ده، هدخل الخيط نمسكه بالابره وادخل الابره واسحب انا بدخل في الفراغ واسحب الخيط بالشكل ده واطلع منه وبضيق على الخيط تاني وادخل في الفراغ اللي بعديه واسحب الخيط واعمل زي منزلقة بالظبط كده. انا خلصتها اهي، هقص الخيط هجيب ابرة تنظيف هسحب طرف طويل بالشكل ده
انا هدخلها بين الفي الاتنين واسحبها هجيبها بين بالشكل ده اهي. هقص الخيط بالشكل ده. هي دي بقى شكلها. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل لكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.